Marseille. اه. باش تديني لوهران. يما يما يما. روحي على الزوخ، غير بالعقل. غير بالعقل. خلاص، على بالهم بلي كنت في مارسيل، خلاص خلاص. صحيت. يما. Donc قالت لي اسبانيا، قلت لها non، l'Italie، شرم الشيخ. قلت لك يما بالعقل بالعقل على الزوخ. الزوخ، روح ما وهران. تزوخيش ما تزوخيش. روح لوهران. عندكم احنا chaque année ملي كنت صغيره déjà نروحوا les Andalouses، alors ما نقدرش نخليها لها في خاطرها، وعندي يما وحده، d'accord؟ ربي يخلي لي ميمتي العزيزه. موح يما، علاش تشوفي روحك؟ انا مو قلت لهم ربي يخلي لي ميمتي. يقول لهم ان شاء الله. ان شاء الله ربي يخلي لي ربي بنتي. ربي يحفظها ويعطيها بيت فاميليا ان شاء الله. تهلاو لي في روحتيكم. voilà. موح، هاكم، bye. bye bye. سلام عليكم.